اهلا بكم في حلقه جديده. النهارده هنتكلم مع بعض عن الانتخاب الطبيعي او الانتقاء الطبيعي، وهنشوف مع بعض الفرق ما بين اراء العلماء وداروين. بس قبل ما نتكلم عن اراء العلماء يا ريت تسيبك من الافلام الوثائقيه والتخيلات اللي فيها، لان فكره ظهور الكائنات من خليه هي بناء على ما تفترض نظريه التطور. اما بناء على المتحجرات او الادله الماديه فتعالى نشوف الفيديو ده. That's how sudden the Cambrian explosion was. Since Darwin, excavations on every continent have revealed the magnitude of the explosion of life, an event that was clearly global in scope. دي طريقة ظهور الانفجار الكامبري أو الكائنات البحرية. ظهرت مكتملة بدون تدرج بشكل مفاجئ بكل أنواعها المتباينة. نفس الكلام، جنس البرمائيات، الزواحف، الطيور، الثدييات، كل جنس من الأجناس دي ظهر بشكل مفاجئ بكل الأنواع المتباينة في الجنس ده. يعني إيه؟ أنا عندي جنس الثدييات، الأنواع المتباينة اللي هم المختلفة تماما فيه، زي الثدي اللي بيطير الخفاش، ثدييات في المية اللي هي حيتان، وثدييات على الأرض. دي معناها أنواع متباينة، أنواع مختلفة تماما عن بعض. كل جنس من الأجناس كان فيه الأنواع دي بشكل مختلف. يعني البرمائيات فيه أنواع متباينة، نفس الكلام، الطيور، الكائنات البحرية، ومفيش مراحل وسطى ما بين الأنواع دي، ومفيش مراحل انتقالية ما بين الأجناس. تمام؟ طيب، هل الكائنات ثابتة؟ لا، كان في تغيرات بتحصل طبقا لقوانين وراثية في وقت واحد في جميع أنحاء العالم. والحفاظ على السلالة النقية كان معنى من معاني الانتقاء الطبيعي، لأن هما كانوا عارفين إن دايما التغيرات مش دايما كانت كويسة، فكانوا بيحافظوا على الصفة الجيدة اللي بتظهر في الكائنات. طيب، داروين عمل إيه؟ داروين قرر نفس كلامهم بالظبط، بس ده بحد ذاته ما كانش هيبقى كافي لاثبات فكره التطور. علشان كده داروين حول الانتقاء الطبيعي من مجرد مصطلح لإله خالق، خلاه يعمل كل حاجه، تركيب، سلوك، غرائز. يعني الكائنات ما ظهرتش بشكل مفاجئ، لا، كان في تدرجات، والانتقاء الطبيعي هو اللي هيعملها، مفيش مشكله. الادله مفيش، المراحل الانتقاليه مفيش. فعلا ده اللي انا بقوله، مش انا اللي بقول، يعني هو طلب الثقه من القارئ. طلب الثقه من القارئ. المراجع مش هتلاقي في الكتاب اي مرجع. نهايه كل باب افتحه كده هتلاقي ان هو بيكتب ختام الباب. المراجع مش مستخدم اي مراجع في الكتاب ده، اللي هو قعد فيه المفروض 20 سنه من غير مراجع. ماشي. المراحل الانتقاليه قال الانتقاء الطبيعي هو اللي هيجيبها، عادي ما تستغربش. داروين كان بيقول الحاجه وعكسها. الانتقاء الطبيعي هو اللي هيعمل المراحل الانتقاليه والكائنات بالتدرج، وهو اللي هيجيبها. طبعا ده كان تهريج، ده تهديد في وسط علماء محترمه بتتكلم بالعلم. ففي عالم من العلماء انتقدوا. النهارده هنتكلم على دكتور هوكر. العالم ده انتقده لطريقه صياغته للانتخاب الطبيعي. ارسل له خطاب توبيخ. الخطاب ده هتلاقوه في كتاب اسمه العلم، موجوده النقد جورنال. اول حاجه قالها له الانتخاب الطبيعي عاجز عجز المسببات الفيزيائيه عن انتاج التنوع الوراثي. هو الولايات كانوا رافضين، وكذلك 50% من الوسط العلمي، لانه ما كانش بيوضح كلامه. رقم 3 بيقول له ان هو تجاهل حقائق التنوع الوراثي وخلى الانتخاب الطبيعي حل للمعضله. رقم 4 داروين مش فاهم، سوري يعني، بس داروين فعلا مش فاهم. فكان بكلمه تغير يعني تطور، في فرق. التغير شيء والتطور شيء تاني. فدكتور هوكر عشان يفهمه التغير لا يعني التطور، فبيقول له ابناء 8 مختلفين تماما عن بعض. حسن، ارجع لورا هتلاقي في الاخر الزوجين الاصليين، وهم كانوا بيجتمعوا ان في تغيرات واختلافات، بس لما تيجي ترجع للاصل هتلاقي نوعين. يعني الانحدار كله جاي من زوج اصلي، ده مش ضد الخلق. طيب، مين بقى دكتور هوكر؟ بغض النظر انه واضح انه مستفز قوي من داروين، لو انت دققت في الخطاب هو فعلا مستفز منه. مين بقى دكتور هوكر ده؟ Hello, Hawker. Believe me, you do have enemies. And I'll bet that half the nation would cheerfully see you burned at the stake if they knew what you were writing. But you have friends too. And all of us are fighting the same battle. And we can win this in our lifetimes. We have to win this. I implore you, go to Morphin, take your blessed water cure, come back and win it for us. ده فيلم وثائقي مطلع داروين خايف، المجتمع في حالة ظلام وفي حالة حرب وضد العلم، ودكتور هوكر بيشجعه. ولا المجتمع كان في حالة حرب، ولا هو كان ضد العلم، ولا داروين كان خايف، ولا دكتور هوكر
كان بيشجع داروين، ودي كانت الكذبه الكبيره اللي كذبها داروين. وكذب الكذبه دي لان في ناس شكت انه سرق الفكره من ورث. وواضح قوي ان هو كان كذاب لما قال ان دكتور هوكر كان بيشجعه على علم بابحاثه، وده ما حصلش. الكذبه دي كلها كانت علشان ان هو يداري ان هو سرق الفكره من ورث، او ان هو سابق اصلا اي اراء من اي حد. فقال كده ان دكتور هوكر على علم بابحاثه، يعني وهو قليل، يعني حتى الشخص اللي استخدمه على حظه السيء هو كان بينتقده. داروين المفروض عالم وباحث وقعد لمده 20 سنه بيجمع ادله عشان يثبت نظريته، واتفاجئ ان واليس ارسل له بمقال لمده 20 صفحه، واتفاجئ ان ال 20 صفحه دي فيها كل اللي داروين قعد فيه 20 سنه وما يقرب من كتاب ل 500 صفحه. Oh my God. Raz, what is it? Who is Alfred Wallace? My dear Huxley. It's like a précis of my theory. All my originality, whatever it's worth. بغض النظر ان حاجه زي كده تخليك تشك في الابحاث اللي عملها داروين انها هشه وضعيفه، بس السؤال اللي بيفرض نفسه مين واليس العبقري اللي يعرف يوصل لفكره في 20 صفحه داروين يقعد فيها 20 سنه ومجرد ما يقرا ب 500 صفحه. واليس ده كان راجل بيسترزق ان هو يجيب العينات ويبيعها للعلماء في انجلترا او في اي حته في العالم. ده المترجم. واليس كان واحد بيسترزق بأحافير. لو انت شايف ان واحد بيسترزق بأحافير والتاني فاشل في الطب وفي التشريح والاثنين يوصلوا لفكره المفروض انها اهم فكره تسببت في ثوره علميه، فدي ترجع لها. ولو انت شايف ان واليس يبقى في الشرق وداروين في الغرب والاثنين يوصلوا لنفس التخيلات، وكمان واليس لما يكتب عن انحدار الانسان من القرد وداروين يكتب عن انحدار الانسان من القرد، تسمح لي دي تبقى سذاجه منك. بصفه خاصه ان داروين لما كتب الكتاب ده كان بعد سنه من رؤيته للمقال. وحتى لو حصل ان الاصل واليس وداروين سرق الفكره منه، ده لا يعني ان الفكره صح. العبره مش في اسبقيه الفكره، العبره في صحتها اولا. اشوف الاول الفكره صح ولا غلط، وبعد كده نبقى نشوف مين اللي قالها. طيب احنا مش معانا ال 20 ورقه، بس نقدر نوصل لمحتوى ال 20 ورقه. اولا عنوان المقال عن اتجاه الاشكال المختلفه الى التباعد المستمر عن النوع الاصلي. العنوان ده حرفيا العلماء كانت واصله له، بس الفرق العلماء اتكلمت بطريقه علميه وواليس اتكلم بطريقه عاميه. ثانيا جميع اراء واليس هتظهر قدامك لا تتعدى عن معنى تغيرات في نوع اصلي كائن، يعني بيتغير. وفي بعض الاراء لما نيجي نناقشها كويس في الحلقات اللي جايه هنلاقي انها اصلا تثبت استحاله فكره التطور لو دققنا فيها. رقم 3، لو حد افترض، ممكن حد يفترض ده، ان داروين نقل اراء هي يعني ما تتكلمش في التطور، بس في اراء تثبت التطور داروين ما نقلهاش. ممكن حد يقترح ده. منطقيا ما ينفعش. ازاي واليس يعرف يثبت فكره زي التطور ان في تدرجات، وان يثبت ان الاجناس ما تزيدش بشكل مفاجئ؟ الموضوع كبير على فكره مش صغير، في كام صفحه بس، وان مفيش مراحل وسط بين الانواع المتباينه صعب. السبب الثاني كان داروين نقلها منه. داروين لما بيتسال عن مراحل الانتقاليه كان بيتهرب، يا اما يقول الانتقاء الطبيعي هيجيبها، ولما اتسال عن مراحل الوسطى انها صعوبه، ان الانواع المتباينه مفيش ما بينهم سبب مشترك، راح قال صعوبه همر عليها مرور الكرام، ودي طبعا مش ردود. وده معناه ان ولا داروين ولا واليس عارف يثبت فكره التطور. عشان ااكد لك انه فيلم. مش داروين اكتر من مره يقول ان هو واليس وصلوا للفكره مع بعض، ومره يقول هو ومره يقول واليس، في حين ان هو لما اتهم اوين بثبات الانواع، الناس اللي ما اتفرجتش على الحلقه اللي فاتت، داروين تخليص حق كان بيتهم العلماء اللي بيعترضوه ان هم بيقولوا بثبات انواع، ما كانوش بيقولوا بثبات انواع. فهو لما قال على اوين بيؤمن بثبات الانواع، اوين راح له انت ازاي بتقول عليا مؤمن بثبات الانواع؟ ده انا مؤمن بالانتقاء الطبيعي قبل منك. فداروين رد كده قال لو حصل ان هو قال الانتقاء الطبيعي قبل مني فويلس غير ويلس وماثيو قايلينها قبلينا. الله، يعني هي فكره معروفه وانت عارف انها فكره معروفه،
كان ايه لازمه ده؟ انا اول ما اطلقت وانا اللي قلت وانا اللي صرحت. كان ايه لازمه الافلام الوثائقيه اللي عماله تروج ان العلماء كانت بتؤمن بثبات انواع وان هم وقفوا قصاد ان هم ما بيفهموش ورفضوا فكره الاستقاء الطبيعي وهم اصلا قايلينها قبليه. كل الافلام دي كده ما حصلش ان داروين اول واحد قالها، كانت فكره مفهومه ومعروفه، ولولا الافلام دي داروين ما كانش بقى عالم. ده ناهيك ان هو قال انها موجوده في الموسوعه الصينيه وفي التوراه، يعني قبل ميلاد داروين بالاف السنين.